السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس مات كوال. في هذه الحصه غادي ان شاء الله غادي نشوفوا التمرين رقم 13 بالنسبه للوطوميستيك. التمرين غتلقاوه في صندوق الوصف. شنو قال لنا بالنسبه للسؤال واحد؟ قال كالكولي لي غايون اون امسترون. صافي غنكالكوليو لي غايون بالامسترون اي لينيرجي. غنكالكوليو الغايون ولينيرجي باش الغايون بالامسترون ولينيرجي بالالكترون فولت ديتا ان. غادي نحسبوا الغايون ولينيرجي هادي بالامسترون وهادي بالالكترون فولت. صافي في 8 ايطا في لي زيطا هادو ان ايكال 1 ايكال 2 ايكال 3 4 5 ولانفين. مزيان، هادو هما اللي غادي نحسبوا فيهم لينيرجي والغايون. بالنسبه لاش بوغ ليدروجين والهيدروجين ويد اللي هو ال 3 دو بلس. مزيان، اجيو نبداو بالغايون. الغايون شوف، الغايون والانرجي نحسبهم بالنسبه الهيدروجين هو الاول. يعني بالنسبه للغايون يعني هنا بور الهيدروجين بالنسبه للهيدروجين شنو هو لي غايون ار 1. بالنسبه للعلاقه عامه ديال الغايون، شنو هي العلاقه العامه؟ هي ار ان كتساوي 0.53 زد او كاري سور ان. هادي باش كتخرج بالامسترون وهي الوحده اللي قال لنا نحسبوا بها حنا، ولكن هنا راه ان او كاري سور زد، ماشي العكس. ان او كاري سور زد، حيت ان زد هو النيميرو اتوميك ولا النومبر دو بروتون، و ان هو على حساب المدار اللي انا فيه. صافي، فهنا بالنسبه ليا الهيدروجين غنبدا ب ار 1. نطبق على العلاقه. شنو هي ار 1؟ راه هي 0.53 ياك، واحد او كاري، وهنا الزد راه هي واحد، يعني هي 0.53 امستر، حيت واحد على او كاري على واحد راه هي واحد. ار 2 شنو هي 0.53 مضروبه فاش ان او كاري. ان في هاد الحاله هي جوج او كاري مقسومه على زد اللي هي واحد. ان او كاري هي 4. 0.53 الا ضربناها في 4، 0.53 في 4، القيمه العدد اللي كتخرج هي 2.12 امسترون. ار 3 اش كتساوي لنا 0.53 3 او كاري سور 1. شحال كتساوي لنا 3 او كاري؟ هي 9، يعني 0.53 مضروبه في 9، القيمه اللي كتعطينا شحال هي 4.77. مزيان، امسترون. بالنسبه ل ار 4 اش كتساوي لنا 0.53 فوا اش فوا 4 او كاري اللي هي 16 على 1. يعني هنا غادي نضرب في 16 0.53 الا ضربتها في 16 القيمه اللي كتعطيني شحال 8.48. الوحده اش لامسترون. ار 4 اش كتساوي لنا 0.3 ولا ار 5 0.53 5 او كاري على 1 هي الزد. الوحده يعني هنا 0.53 في 25، حيت 5 او كاري 25، القيمه اللي كتعطينا شحال 13.25 امسترون. ار في لانفيني شحال تساوي ليا؟ هي 0.53 مضروبه في لانفيني او كاري على 1. لانفيني او كاري هي بلس لانفيني، يعني الغايون في لانفيني الغايون هو ماشي هو كيكبر، انت كتطلع في المدار هو الغايون كيبعد ليطا ديونيزاسيون الغايون كيولي لانفيني اصلا، حيت في اليونيزاسيون في ليطا ديونيزاسيون الالكترون كيفقد الكترون، يعني الالكترون كيبعد كيمشي حتى كيتلاقى شي ذره اخرى كتجرو. صافي كديه. غنشوفوا داك الساعات هادشي في الليزون شيميك. مزيان، هادي بالنسبه لي غايون. دابا اجي نشوفوا بالنسبه لاش بالنسبه للينيرجي. شنو العلاقه ديال الانرجي؟ اي لي ان هي ناقص 13.53 زد سور ان او كاري، وهادي باش بالالكترون فولت. غنطبق هنا او 1 بالنسبه للهيدروجين. او 1 شحال هي ناقص 13.53. هنا الزد هي واحد حيت الهيدروجين، و ان ها هي واحد او كاري. واحد على واحد او كاري هي واحد، يعني هي ناقص 13.53 الكترون فولت. او 2
شحال كتساوي لينا؟ ناقص 13.53. هنا بالنسبه للزاد راه هي 1 و ان هي 2 او كاري. مزيان، يعني هي ناقص 13.53 على 2 او كاري اللي هي 4، اللي هي ناقص 13.53 على 4. القيمه شحال؟ ناقص 3.38 25 الكترون فولت. او 3 شحال كتساوي لنا؟ ناقص 13.53 زاد هي 1 على ان اللي هي 3 او كاري. يعني هنا غادي تقسم على 9، هي 3 او كاري هي 9. القيمه اللي غتعطيك هي ناقص 1.50 الكترون فولت. بالنسبه لاو 4 هي ناقص 13.53 في 1 على 4 او كاري، يعني على 16. القيمه اللي كتعطيك شحال؟ هي ناقص 0.84 الكترون فولت. بالنسبه لاو 5 شحال كتساوي؟ هي ناقص 13.53 1 على 5 او كاري، يعني هي ناقص 13.53 على 25. القيمه شحال؟ هي ناقص 0. هنا 4 5 12 الكترون فولت. و لانفيني راه هي ناقص 13.53. هنا 1 على لانفيني او كاري، 1 على لانفيني راه هي 0، اذا هذه هي 0 الكترون فولت. مزيان، اذا هذا بالنسبه هذا بالنسبه لاش، هذا بالنسبه للهيدروجين. دابا ندوزو لهاد الهيدروجينويد. ايوا قبل ما ندوز لهاد الهيدروجينويد غندوز للسؤال الثاني غادي نخدمو دابا. علاش؟ حيت هنا هما هاد الانرجي مكتوبين قدامي هنا، يعني الا مسحت ما نقدرش نخدم الثاني، خصني نعاود نحسبهم من بعد. غادي نمشي للتمرين الثاني، غادي نحلو هنا وعاد نرجع للاول نكملو بالنسبه لذاك الهيدروجينويد. بالنسبه للتمرين الثاني قال لي دياغرام انرجيتيك، دواليه على شي حاجه سميتها دياغرام انرجيتيك. ومن قبل عطاني نحسب، يعني بالنسبه للهيدروجين راه السؤال الثاني قال لك ايطابليغ لو دياغرام انرجيتيك بور ليدروجين. دياغرام انرجيتيك كتجي كدير بحال هكا. مزيان، هنا كتبدا بليطا فوندامونتال ان ايكال 1. شنو كاينه موراها؟ ليطا بروميير ايطا اكزيستي ان ايكال 2. troisième état existait n égale à 3. عيدك اللي حاسب n égale à 4 n égale à 5. ومن بعد لانفيني غندير هنا شويه ديال التقطعات ياك، وهنا لانفيني التقطعات يعني راه طالعه تقطعات. هنا n égale à لانفيني، وغادي نحط هنا شنو؟ داك الانرجي هو الالكترون في الاول فين كيكون؟ في ليطا فوندامونتال، يعني هنا نعتبر كاينه الالكترون وصافي. هنا راه كاينه الانرجي ديالو هما حاسبينهم. او ان شحال هي؟ هنا ناقص 13 هنا بالالكترون فولت هي ناقص 13.53. في لانفيني راه هي 0، هي ماشيه وهي كتنقص. بالنسبه لاو 2 شحال هي ناقص 3.38 جوج 5 الكترون فولت. بالنسبه لاو 3 شحال هي ناقص 1.50. وبالنسبه لاو 4 شحال هي ناقص 0.84. بالنسبه لو 5 شحال هي ناقص 0.54. هادشي كامل باش بالالكترون فولت. اذا هذا هو الدياغرام انرجيتيك ديال الهيدروجين. بالنسبه للسؤال بالنسبه للسؤال الثاني اجي نكمل السؤال الاول. بالنسبه لهاد الهيدروجينويد غادي نحسبوا ليه شنو لي غايون. بالنسبه ل n ايكال 1 n ايكال 2 يعني الغايون قال لنا تما شنو؟ قال لك الغايون اون ارمسترونغ كيتسمى باش بلوربيت، صافي الغايون دو لوربيت. غادي نحسبوه بالنسبه ل n ايكال 1 n ايكال 2 n ايكال 3 ونفس البلان بالنسبه للانرجي. اذا بالنسبه لهاد الهيدروجينويد
نبداو لي غايون اللي هما الاولين، يعني ار ان راه عندنا العلاقه ديالهم. هنا هاد الهيدروجينويد شنو زد راه هي 3، اذا هنا ار ان شحال هي ار ان؟ راه هي 0.53. ان شحال هي؟ هي واحد او كاري، هي واحد مقسوم على، يعني واحد او كاري هي واحد مقسوم على ايش؟ على الزد. زد شحال قلنا؟ هي 3. يعني هنا شحال كتساوي؟ 0.53 على 3. شحال القيمه ديالها؟ هي 0.1766. هذه باش بلامسترون. بالنسبه ل R2 شحال هي؟ هي 0.53. زد هي واحد، لا سين هنا ان، اما الزد راه هي 3 اللي ثابته لتحت. هذه 3 ان كتبدل، ان هنا جوج او كاري، جوج او كاري هي 4. اذا هنا نضرب الفوق في 4، فالقيمه اللي غتعطيني هي 0.70. هي ماشيه وهي كتكبر صافي، كل ما طلعتي في المدار والمسافه ماشيه وهي كتكبر. 0.766 امسترون. بالنسبه ل R3 شحال كتساوي لنا؟ 0.53 في 3 او كاري على 3 او كاري على 3 راه هي 3، كتبقى 3 الفوق، يعني هنا 9. القيمه اللي غتعطيك هي 1.59 امسترون. بالنسبه ل R4 شحال كتساوي لنا؟ 0.53 على هاد 4 او كاري مقسومه على 3. القيمه اللي كتعطيك بالامسترون شحال هي؟ 4 او كاري شحال هي 16. يعني هنا 2.8266 اش امسترون. بالنسبه ل R5 شحال كتساوي ليا؟ هي 0.53. هنا هاد 5 او كاري على 3 شحال كتساوي؟ 5 او كاري راه هي 25، هي 4.4166 4.4166 امسترون. بالنسبه ل لانفيني شحال كتساوي؟ 0.53 لانفيني او كاري على اش؟ على 3 هي بلس لانفيني. يعني في ليطا ديونيزاسيون راه كتبقى الالكترون، يعني المسافه ما بين النواه وداك الالكترون راه كتمشي لانفيني. داك الالكترون صافي مبقاش في المدارات، صافي بحال بحال مثلا شديت هاد مثلا اعتبر السيلو عباره على واحد البيه اللي كنا كنلعبوا به، بقيت كندور شويه كلت لي من يدي، شنو وقع لي؟ مشى صافي، يبقى ماشي على حساب انا وداك صافي حتى يلقى شي حيط يلصق فيه الالكترون، حتى كيلقى واحد الذره اخرى كتاخذو، كتكون محتاجه ليه وكتاخذ. مزيان، داكشي اللي قلنا نشوفو في ليزون شيم. اذا هادو بالنسبه لي غايون. بالنسبه للانرجي، الانرجي بالنسبه لهاد الهيدروجينويد شنو يو ان؟ شنو هي يو ان؟ راه هي ناقص 13.53. الزاد هي واحد على ان، شحال هي ان؟ هي ان هنا هي الزاد، عفوا الزاد هي 3 هنا، ماشي واحد بالنسبه للهيدروجين. هاد الهيدروجينويد الزاد هي 3 اللي هو ال دو بلس 3 على ياس على ان هي واحد هنا او كاري. شحال كتساوي؟ او 2 شحال هي؟ هي ناقص 13.53. هنا اش الزاد هي 3 وهنا ان هي 2 او كاري. بالنسبه ل او 3 شحال كتساوي لنا؟ ناقص 13.53. هنا الزاد هي 3 وبالنسبه لان راه هي 3 او كاري. شحال كتساوي؟ او 4 شحال كتساوي لنا؟ ناقص 13.53. الزاد هي 3 وان راه هي 4 او كاري. شحال كتساوي؟ بالنسبه ل او 5 شحال كتساوي؟ ناقص 13.53. الزاد هي 3 وبالنسبه لان هي 5 او كاري. هادي شحال كتساوي؟ و لانفيني راه باينه زيرو اللي هي ناقص 13.53 فوا الزاد اللي هي 3 على لانفيني او كاري. هاد 3 على لانفيني هي زيرو، يعني او لانفيني شحال هي؟ زيرو الكترون فولت. وهادو غادي ننزلو عليهم نحسبوهم. يعني بالنسبه لهنا ناقص 13.53 نضربوه فاش؟ نضربوه في 3 في الاول، 3 على 1 او كاري اللي هي ناقص 121.77 ناقص 121.77 الكترون فولت. بالنسبه ل او 2 هنا على جوج شحال هي؟ هي ناقص 30.44 ناقص 30.44 25
إلكترون فولت. وبالنسبة لأو 3 يعني هنا 3 على 3 هي 1 أو كاري هي 1 يعني هنا ناقص 13.53 إلكترون فولت. مزيان. بالنسبة أو 4 يعني هنا مقسوم على 4 أو كاري اللي هي شحال 4 أو كاري اللي هي ناقص 7.61 ناقص 7.61 إلكترون فولت. وبالنسبة لأو 5 يعني مقسومة على 5 هنا فهي ناقص 4.87 إلكترون فولت. إذا هادو شنو هما؟ هادو هما لي زينيرجي ديال هاد الهيدروجينويد من 1 2 3 4 5 حتى لانفين. صافي. دابا بالنسبة للسؤال رقم 3 جوج راه درنا 3 شنو قال؟ قال calculer la vitesse de l'électron dans l'état fondamental et le deuxième état existé. هنا غادي نحسبوا الفيتيس بالنسبه ليتا فوندامونتال والدوزيام ليتا اكزيستي. هنا خصنا نشوف هاد ليكسبرسيون ديال الفيتيس راه عطيناها في الريزومي حيت هادشي راه ساهل يعني خصنا غير نكونوا عارفين لي زيكسبرسيون كنطبقوا. هنا بالنسبه للفيتيس قال لك في ليتا فون الفيتيس خصنا نعرف كيف نحسبو. غنحسبها فاش؟ قال لك كالكولي لو فيتيس ديليكترون دون ليتا فوندامونتال يعني في 1 هنا بالنسبه ل 3 ليتا فوندامونتال هي ان ايكال 1 يعني في 1 اي شنو اي لا دوزيام ايتا اكزيستي. لا دوزيام ايتا اكزيستي يعني جوج زائد واحد اللي هي 3 و في 3 ديالاش دو ليدروجين اي ليدروجينويد اللي هو شنو اللي هو ال 3 دو بليس. صافي مزيان. دابا خصني هي ليكسبرسيون ديال الفيتيس. شنو هو ليكسبرسيون ديال الفيتيس؟ راه في لي ان حسب بور اللي حطيناه هو 2.19 فاش ب 10 أس 6 زاد سور ان باش كتخرج لي بالمتر باغ سكوند. غادي نطبقوها هنا بالنسبه للاول بالنسبه للهيدروجين. بالنسبه للهيدروجين شنو هو في 1 الهيدروجين يعني زد ايكال 1 ياك. شنو هي في 1 غتعوض ان بواحد والزد راه هي اصلا واحد يعني هنا 2.19 في 10 اس أس 6 واحد على واحد هو واحد يعني متر باغ سكوند. بالنسبه لفي 3 شحال كتساوي ليا 2.19 في 10 أس 6 الزد راه هي واحد مقسومه على 3 يعني هنا مضروبه في واحد على 3 حيت ان هي 3 القيمه ديالها غادي نحسبوها هنا 2.19 في 10 أس 6 على 3 القيمة هي شحال؟ 1 2 3 4 يعني 73 في 10 أس 4 هي 73 في 10 أس 4 متر باغ سكوند. هادي بالنسبة لاش؟ بالنسبة للهيدروجين. أجي دابا بالنسبة لهاد الهيدروجينويد اللي هو ال 3 دو بليس يعني زد إيكالا 3 مزيان. في 1 شنو هي في 1 هي 2.19 في 10 أس في 10 أس 6 هنا زد راه هي واحد يعني مضروبة في واحد مقسومة على ان عفوا زد راه هي 3 في هاد الحالة زد راه هي 3 مقسومة على ان شحال هي؟ ان هي واحد 3 على واحد يعني هنا مضروبة في 3 2.19 مضروبة في 3 مضروبة في 10 أس 6 1 2 3 4 يعني هي 657 في 10 أس 4 متر باغ سكوند. بالنسبة للفيتيس في 3 شحال هي 2.19 في 10 أس 6 ياك. هنا في 3 اللي هي الزد و ان شحال هي دابا هي 3 على 3 واحد يعني هذه هي 2.19 في 10 أس 6 متر باغ سكوند. صافي. إذا هذه بالنسبة للهيدروجين وهذه بالنسبة لهاد الهيدروجينويد. صافي بالنسبة للفيتيس. السؤال رقم 3. السؤال رقم 4 قال calculer l'énergie émise par l'électron lors de la transition électronique de n égale à 4 à n égale à 2 pour l'atome d'hydrogène. غادي نحسبوا l'énergie ديال l'émission راه قال لك émis
من n إيكال 4 حتى n إيكال 2 بالنسبة لاش؟ بالنسبة للاطون ديدروجين. إذا هنايا السؤال الرابع، شوف الكاميرا حيت راه الكاميرا كدير مشاكل لا ما حطيتيهاش مزيان. اذا بالنسبه لهنا قال لك حسب لي لينيرجي ديال ليميسيون، كتكون سالبه لينيرجي ديال ليميسيون حيت كيفقد الطاقه باش كيهبط. يعني هنا بالنسبه للسؤال الرابع غادي نحسبوا لينيرجي ديميسيون ما بين اش؟ ما بين ان ايكال 4 حتى ان ايكال 2. غنحسبوا لينيرجي اللي كاينه هنا يعني ديال طا او ما بين 4 و 2 دلتا او ما بين 4 و 2 بالنسبه لاش؟ بالنسبه للهيدروجين زد ايكال 1. اش كنعرفوا ليكسبرسيون حنا ديال لينيرجي عامه بالنسبه للبور يو لي ان هي ناقص 13.53 زد سور ان او كاري باش كتخرج بالالكترون فولت. غادي نطبقوها هنا الهيدروجين زد واحد و ان على حساب داكشي اللي عندي هنا. ليطا فينال شنو هي او 2 ناقص ليطا انيسيال راه هي او 4، يعني هو من 4 هابط ل 2، يعني ليطا فينال اللي غيوصل ليه هي 2، ليطا انيسيال راه هي 4. اذا هنا دلتا او من 4 ل 2 اش كتساوي ليا؟ او 2 شنو هي او 2؟ هي ناقص 13.53 زد هو 1 و ان راه هي 2، هادشي كامل او كاري ناقص او 4 ناقص 13.53 مضروب فاش زد هو 1 حيت الهيدروجين و ان راه هي 4 هادي مالو او كاري. اذا هنايا غادي نبدا الحسابات، فناقص 13.53 مقسوم على 2 او كاري اللي هي 4. هنا ناقص مع ناقص هي زائد 13.53 مقسوم على 4 او كاري اللي هي 16. القيمه شحال هي؟ هي ناقص 2.5368. اذا دلتا او ما بين ليطا 4 و ليطا 2 شحال هي؟ هي ناقص 2.5368 الكترون فولت. مزيان. وهي خرجت سالبه حيت راه لينيرجي ديال ليميسيون ديال لابوط راه كيفقد انرجي وديك الانرجي اللي كيفقدها راه باينه سالبه. اذا بالنسبه لهنا السؤال رقم 5 والاخير قال كالكولي لينيرجي ابسوربي يعني طالع ديك الانرجي تكون بوزيتيف حيت هو يعني اكتسب داك الانرجي باش طلع. اذا هنا بالنسبه للسؤال 5 والاخير 5 calculer l'énergie absorbée par l'électron lors de la transition électronique من n égale à 2 حتى ل n égale à 4 بالنسبة لأش؟ ركز pour l'hydrogénoïde L3 Z égale à 3. عندنا حسابها بور إلي ان شنو هي؟ ناقص 13.53 Z sur n au carré بالإلكترون فولت. هنا دلتا او ما بين اش؟ ما بين ليطا 2 و ليطا 4. ليطا فينال هي او 4 ليطا انيسيال هي او 2 يعني او 4 موان او 2 هي دلتا او ما بين ليطا 2 و ليطا 4. هنا لابليكاسيون ديال الغولاسيون دو بور هنا او 4 شنو هي؟ زد راه هي 3 يعني ناقص 13.53 حيت خدام على هاد الهيدروجينويد ناقص 13.53 زد هي 3 وبالنسبه لان هي 4 او كاري ناقص او 2 شنو هي او 2؟ هي ناقص 13.53 زد هي 3 و ان راه هي 2 او كاري. مزيان. التطبيق هنا لاحظ معايا باللي ناقص 13.53 مضروب فاش؟ مضروب في 3 على 4 او كاري ناقص مع ناقص هي زائد 13.53 مضروبه فاش؟ هنا في 3 على 2 او كاري. القيمه العدديه لابسوربسيون راه طالع القيمه تخرج موساويه. خرجت ليا ديال طا او ما بين ليطا 2 و ليطا 4 شحال كتساوي ليا؟ 29.58 الكترون فولت. اذا هذه هي لينيرجي دابسوربسيون بالنسبه لهاد الهيدروجينويد من ليطا من البروميير ايطا اكزيستي حتى التروازيام ايطا اكزيستي. شوفوا واش باقي شي سؤال هنا ما بقاش. اذا نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع تمرين اخر بالنسبه للموديل كلاسيك دو لاتوم ولا الموديل دو بور.